صوت المحلة الإخبارية. نحن صوت لمن لا صوت له. والآن تلبية من فريق صوت المحلة لنداء وشكوى أهالي منطقة الرجبي من كارثة تهددهم، وهي تراكم المخلفات لعدة أيام. وكما نعرف أن تراكم المخلفات في غير أماكنها المخصصة تسبب انتشار الحشرات الضارة كالذباب والفئران، والتي تنتشر لمسافات واسعة، كما يؤدي لظهور أمراض القطط والكلاب التي تتغذى على النفايات الغذائية المتعفنة. وبالفعل يعانوا أهالي منطقة الرجبي من كل هذا، مطالبين المسؤولين أن يتم حل هذه المشكلة بأسرع وقت ممكن، مؤكدين على تعاون أهالي منطقة الرجبي حي أول المحلة مع المحليات والمسؤولين لحل هذه الكارثة. وفي النهاية نناشد رئيس حي أول المحلة واللواء هشام السعيد محافظ الغربية بحل المشكلة ورفع المخلفات رأفة بحال الأهالي قاطني هذه المنطقة. تقرير يوسف عبد الحافظ ومنى اليماني، تصوير علي المرسي، وإليكم التقرير. أحمد عراقي، مسؤول الإدارة الهندسية في غرفة تطور العمليات في مجلس المدينة. إيه مشكلة حضرتك؟ المشكلة عندنا لحد دلوقتي اللي هي القايمة اللي احنا بنشتغل عليها اللي هي الزبالة، مفيش زبال بيجي لنا خالص. لو طبعا حضرتك شايفة البص الأكياس متعلقة من أول الشارع لآخره، احنا بنشيلها بايدينا نطلعها نرميها بره. طبعا المنظر بره بقى ما يذكرش خالص ومالوش ملامح، وحضرتك كنتوا داخلين شفتوه. فاحنا بندفع على الكهرباء فلوس للزباله، ازاي احنا نشيلها وناخدها نوديها بره؟ هم قالوا مشكله الحفر اللي هو بيتحفر. طيب في اماكن يعرف يخش بيها، احنا مش مسؤولين ان العربيه الكبيره لازم تخش، احنا عارفين ان هم بيجوا بعربيه صغيره عشان يشيلوا الزباله. دلوقتي لا، هو ملتزم بالعربيه اللي هي الثلاث ارباع نقل دي ان هي تخش. طب انت مش هتعرف تخش حاليا عشان الحفر اللي موجود، نعمل احنا ايه بقى؟ الزباله طبعا من اول الشارع لاخره من يوم ما الحفر اشتغل. بعدين كده كده واحنا طالعين حالا بنقابل عمال النظافه اللي شغال بيشيل طوب، اللي بينزل حاجه من على السطح، الكلام ده الناس دي ما عادتش تبعنا خالص. احنا ملناش دلوقتي بقيمه عندهم. حتى لما جم حفروا الشارع، بصي حضرتك الشارع ما تعرفيش تمشي. انا واحد رجلي تعبان ما اعرفش امشي في الشارع كده. انتوا لما بتعملوا مثلا حاجه او بتحفروا حاجه، مش المفروض ان هي تتعدل وتتظبط زي ما كانت؟ ولا انتوا تيجوا تخربوا واحنا اللي نعمل بقى على حسابنا؟ عايزين نشوف ده في ايد مين. وطبعا ما احناش عارفين نكلم مين. احنا بيجي لنا وصل كهرباء عليه 5 جنيه زباله تقريبا، او زمانها زادت. احنا ما بنبصش على كلمه النظافه فيها قد ايه. بس دلوقتي احنا بنتكلم في موضوع. دلوقتي حضرتك لو بصيتي انت وانت واقفه معانا من اول الشارع لاخره، مين المسؤول عن اللي احنا فيه ده؟ عندنا اطفال، وقبل كده كنا رافعين الاطفال عندنا على النت بسبب الزباله وبسبب الروائح الكريهه. احنا نسال مين دلوقتي؟ تحب توجه رسالة للمسؤولين تقول لهم ايه؟ والله ما فيش حد مسؤول دلوقتي توجه له كلمه تقوليه. يعني في البلد هتوجهي مسؤول لمين؟ هتروحي لفلان هيقول لك اصل فلان مش، اصل دي مش تبعنا. هتروحي لفلان هيقول لك طيب ماشي هنحلها لكم. ولا حد بيحل ولا حد بيعمل. وحضرتك انت والاساتذه الفاضلين نازلين وجايين، شفتوا انتوا الشارع اساسا ماشيين فيه ازاي؟ المشكله دلوقتي القايمه خالص في عندنا في المنطقه الزباله اللي متعلقه. يعني لو حصل اي حاجه وجينا نعدي، خلينا حصل عندنا اي حاله وفاه، يعني خليها بس يعني حاله وفاه حصلت، ينفع نعمل حاله وفاه باكياس الزباله دي؟ ولا نضطر احنا نشيلها اللي بندفع لها على وصل الكهرباء ونرميها؟ انما مسؤولين احنا ما عدناش نعرف مسؤولين في البلد. ما حدش بيعمل، بصي كل واحد بيعمل لمصلحته. شكرا لحضرتك. حضرتك مهيس. ايه مشكلتك يا مهيس؟ مشكلتي ان انا بحط للدكان 15 جنيه زباله، وبحط للشقه زباله، واشيل الزباله كل يوم مرتين، اروح ارميهم عند المساكن بره. والعربيات دخلت هنا وتعنتهم، والمشرف اتعنت علينا ومشي. نعمل معاه ايه؟ تحبي تقولي ايه للمسؤولين؟ اقول للمسؤولين يشوفوا لنا حل، يشيلوها من على الكهرباء بس. يشيلوها واحنا نروح نرميه. ما احنا بنرميه، نروح احنا نرميه. في حاجه اكتر من كده؟ يكون احط لي قد كده واشيلها واديها. شكرا ليك. مريضة قلب، بشيل الزبالة من قدام الباب، بروح اوديها في ابو شاهين كل يوم الصبح. يعني يرضى ربنا؟ ما يرضيش ربنا، علشان احنا ناس عيانين ما بيقدروش يروحوا ولا بيقدروا بيمشوا ولا يعني. اكتر الشارع ستات كبار ورجاله كبار، ما بنقدرش نروح ولا نيجي. الزبالة لازم كل يوم احنا اللي نشيلها نروح نوديه. نيجي نكلم بتوع الزبالة اللي تعالوا خدوا الزبالة، يقولوا مش امر لنا ان احنا نيجي. طب ليه؟ هم اللي منعنا ان هيشن
مين بقى؟ احنا عاوزين نعرف مين اللي هيشهم يجوا ياخدوا الزباله. احنا عايزين نعرف يعني انهي مسؤول قال لهم ما تجوش تشيلوا الزباله. ها؟ لا المشرف كمان واقف في وسطهم وتقول لك ايه؟ يقول لك اجري طلعها على المساكن بره. طب ازاي الناس تطلعها على المساكن بره؟ اللي معاهم عيال صغيرين والمرضى والعيانين. يعني يرضي مين يا بنتي ده؟ يرضي مين؟ دلوقتي انا طلبتهم اول امبارح والنهارده، يقول لك هم ما جولكش، اقول لهم ما جوش. النهارده بتاع الزباله النهارده عدى مطلع لنا لسانه ولا كانه يعرفني. مكان بعد ما كان ما انا هقول اهو، اما عدى كده الاقي بتاع ده كيس فيه كنز يقوم شايله وسايب الكيس معانا وشيل زبالتك وطلعها بره. وعدى علينا بعد ما كان بيقف معانا يقول السلام عليكم، ما حدش بيرضى يقول لنا سلام عشان ما نقولش الزباله. عايزين نعرف الناس دي بتشتغل معانا ازاي بس. يقول لك المسؤول هو اللي قايل لنا كده. عايزين نعرف المسؤول اللي هو قايل له كده يجيبه ازاي؟ المسؤول يجي ازاي يعني؟ انا عايز اعرف المسؤول اللي هو بيقول له ما تشيلش ازاي. يعني ناس مرضى وناس معاهم عيال اطفال يروحوا ازاي؟